البداية كانت بشعة بزاف. في واحد الدار كبيرة وزوينة في المنطقة بنيويورك، واحد الدري سميتو رونالد ناض في نص الليل، هز الفردي وقتل عائلته كاملة، والديه وخوتو بربعة. فاش شدوا البوليس قال لهم جملة واحدة: كاين اصوات في الدار، هما اللي امروني ندير هادشي. مور عام جات عائلة جديدة، جورج وكاتي، وشراو الدار بثمن رخيص حيت كانت فيها جريمة. دوزو فيها 28 يوم صافي وخرجوا من ديك الدار. الاب جورج بدا كيفيق كل نهار مع 3:15 ديال الصباح، وهو نفس الوقت اللي وقعت فيه الجريمة الاولى. وبداو كيلاحظوا واحد المادة خضراء ولزجه كتخرج من الحيوط والسقف، والريحه ديال الدار ولات خانزه بحال ديال شي جثة. بنتهم الصغيرة بدات كتهضر مع صاحبتها اللي سميتها جودي، وقالت لهم باللي جودي هي خنزير عنده عينين حمرين كيشعلوا في الظلمة. جورج اللي كان رجل طيب بدا كيولي عنيف، وعينيه بدات كتغير، وبدا كيقضي الليلة كاملة قدام ال cheminée كيشوف في العافية وهو ساكت بحال مسكون. في الليلة الاخيرة العائلة شافت حوايج كيخلعوا ديال بصح، لدرجة انهم ما قدروش يزيدوا ثانية واحدة. شافوا الكراسي كيطيروا والصليب اللي معلقين وكيدور بوحدو، وسمعوا اصوات ديال الغوات. هزوا ولادهم وخرجوا كيجريو، وخلاو الطوموبيلات والحوايج والفلوس وكلشي بقى في الدار.